ولزينب ولزينب نوح لفقد شقيقها، ولزينب نوح لفقد شقيقها تدعوه يا ابن الزاكيات الركعي، اليوم أصبغ في عزاك ملابسي أبا عبد الله سودا وأسكبها طلات الأدمع، اليوم شبوا نارهم في منزلي وتناهبوا ما فيه حتى مقنعي. اليوم قادوني قادوني بذل يا أخي، والضرب ألمني وأطفالي، جرت المدامع يوم شمر شمر عن ساعده ومتن زينب كسر، صرخت تنادي والفؤاد تفطر، أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنا بالسوط كسر أضلوط أرضيت أرضيت تعلوني سياط بني الخنا، وأنا العزيزة قد أضر بي الظنا، قل لي فديتك ليت عاجلني الفنا. فأجابها من فوق شاهقة القنا، قضي القضاء بما جرى فاسترجعي. تقل يا حسين انا وياك كل شدة اصالي، بقوة عزم ما دام عاين لك قبالي، وان رحت يا ابن امي انا شي يصير حق، وان رحيت يا ابن امي انا يا شي صير حالي، يا هو يقاسي هتريد رجال ظفري. اسمع اسمع جواب الحسين، قالها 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 بصبر حيدر،
قالها بصبر حيدار تلقيها النواي كعبة صفيت للرزايا والمصاي سبوا سبوا تشهير ما بين الأجانب سبوا سبوا تشهير ما بين الأجانب حسرة يا زينب مجلس الطاغي تطبي.